الناس يختاروا المكملات نتاعهم على خاطر باكو مزيان ولا السوم رخيص ولا ماركة مشهورة برشا. النتيجة تلقى روحك تشري في مكملات الامتصاص نتاعهم خايب، ما يعطيو حتى فايده، وقاعد طيش في فلوس. شنو لازمك تشوف قبل ما تشري اي ماركه؟ اول واهم حاجة وهي نشوفوا الشفافية نتاع الماركة هذه كيفاش. ماذا بينا نختاروا ال brand اللي يوري بكل وضوح الجرعه، اصل المكونات، النوعية المستعمله، ال origins نتاعها، ومن الاخر قد ما فما كتيبة على الباكو يعني ال brand هذايا شفاف ويعطي اكثر معلومات على ال product نتاعو. ثاني حاجة وبطبيعة نوعية المكونات، مثلا في المغنيسيوم ماذا بينا نفضلوا ال bisglycinate على ال oxyde magnésium، على خاطر التركيبة الكيميائية تلعب دور كبير في الامتصاص، في القلق اللي باش يصير لنا في الامعاء وفي برشا حاجات اخرين. ثالث حاجة وهي الشهادات والتحاليل، ماذا بينا نختاروا brand عندها ال GMP ولا عندها الايزو ولا حتى عامله تحاليل مستقلة باش توري النقاوه وال quality نتاع ال products نتاعهم. والاهم ما تخليش ال marketing يغرك بالباكوات المزيانه. المكمل الصحيح يتعرف بالفورمولا والشفافيه نتاعو مش بالاشهار و sponsoring. كنت تحب نعمل فيديو نقارن فيها زوز اكثر براندات مشهورين في تونس، خلي لي في commentaire.